السلام عليكم ورحمة الله. حباباتي، خواتاتي، صحباتي، المتتبعات ديالي القدام والجداد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتوما على خير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، احسن الاحوال وفي صحة جيده. كنشكركم بزاف على الكومونتيرات زوينين وعلى الدعوات ديالكم زوينين وعلى التفاعل ديالكم في القناه. الله يحفظكم، الله ينوركم، الله يرضي عليكم، الله يجعلني نكون في حسن الظن ديالكم. عيالات، رجال، بنات، ولاد، كلشي مرحبا والف مرحبا في مطبخ قمري خديجة للطبخ والحلويات. اللي داخلين في الاول، اللي داخلين الوسط، اللي داخلين في الاخر، كلشي الدار داركم والقناة قناتكم، وانا راه الاشارة ديالكم. شكرا ملاش الحد على الكلام الطيب وعلى كل حاجة كتقولوها في حقي، الله يجعلها في ميزان حسناتكم يا ربي ولكم بالمثل واكثر. اليوم كاين واحد الفيديو درناه دابا، راه كاين شي فيديوهات قدام، راه المسمن راه ديك السيمانة وكنت مونطيها وديتو اليوتيوب. اليوم عاد ركبت ليه الاشهار وداك الشيء وطلقت هاد الفيديو. راه ديال نهار الحد في الدار عند امي، فيه الفطور، فيه الغدا، البلبوله بالراس دارتها اسماء، ما نعاودش ليكم، تبعوا الطريقة ديالها. بلبوله بلديه، تشوفوا نهارنا عند امي حتى هي زوين، داز النهار ايوا مع الدريات وداك الشيء، وجات فاتحة وراجلها وانا واسماء وعيشه وامي وعبد الجبار. المهم شوفوا الطريقة ديال الراس، راه عجبتني علاش صورتها، قلت غندير لها فيديو زوينة وتبعوا مع اسماء، راه دارتها زوينة، انا نيت اللي صورت وكلشي. يلا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. البنات، العيالات، الرجال، الاولاد، كي دايرين؟ بخير هانين، كلشي مزيان. نهار جديد وفيديو جديد باذن الله تعالى. الفطور عند امي وعند عيشه، المسمن وفاتحه كاينه. شتي بارد زوين، واللي عجبني انا الخبز بارد، عارفه ماش هادي 10 ايام تسيدرو هاد السيمانة، خليها تقولها عادي. والله يخلف عليها، سالات لك الزويت. ها السيمانة الجاية نشري لك واخا، والله العظيم ماشي مشكل. يلا السيمانة الاخرى. شكون اسماء مسكينه؟ ما تقوليش لهاد الشيء، اسماء خدامه. ايوا المهم ها القهوة ديال عايشه كي كتعرفوا، نذوقك من اللي عندنا. داك العام شاطت ليا الزيت، شحال كلينا فيها عام الاول، شاطت ليا الزيت كنا باغ هي نسات. ياك كنت كنجيب لكم الزيت كنتي في الدار، كنتي تجيبي لي قرية، هي كل سيمانه تجيبي لي قرية. ايوا حتى دابا ما يخصك خير، كوني هانيه، ما يخصك كتكون الزيت زوينة في البرد. معناتها هذه كي دايرة زوينة، دقتيها طابت لي البارح. اي والله صوب. ايوا هادشي اللي كاين، غنفطروا ان شاء الله. وكاين اليوم الكسكسو تاع البلبوله بالراس تاع الغنمي. فاتحة فين هي؟ ها هي البلبوله اللي صوبت اسماء، شو تبارك الله جات، ما نعاودش ليكم. انا راه درناها نهار الحد، ولكن انا خليتها قلت ما نلوح عليكم حتى الغدا الخميس ان شاء الله. انا دا كنقاد في الفيديو دابا اليوم الاربعاء في العشية، راني عند اسماء، وغدا غنمشي لداري ان شاء الله، وغنلوح عليكم ان شاء الله غدا باذن الله مع 3:30. ما نعاودش لكم الطريقة ديال البلبوله، تبعوها جات معلكه وزوينه. ورا المقطع ديال ملي سالينا الغدا وكملنا، ما بقاتش تقول حاجة، ما بقاتش، كملنا القصريه كاملة، ولكن واحد المذاق واحد اللذة ما نعاودش لكم. راه كلشي في الفيديو ان شاء الله موضح، كتعرفوني انا مع الشرح ديال الفيديو. اللي كتشهى البلبوله وما كتعرفش تصوبها، الله يكون في العون، ما كاينش اللي دارها تشوف الفيديو راه غديرها في اول مرة. انتم يا المتتبعين تبارك الله، ها انتم شوفوا اللقمة بعدا كي جات، ها القصريه ما شاء الله. صافي راه فرقت علينا اسماء اللي بقى، انا لقيمتي اخرى راه باقي عمايل ايديا وحياه عينيا. والله العظيم الطريقة تبعوها، ما تقولوش الراس بنين، يدي لي بنين، الراس بنين والعطريه والطريقة اللي دارت والله الا زوينة، والله العظيم الا فنانة. انا هي طريقتي، والبلبوله ديال العروبية. هبطي اللقمة، هبطي اللقمة. ها انتم ها شوف شفتوا اللقمة ما فرتاش بلبوله، راه وعر من الكسكسو. وانتم اللي كيتشاهوا مساكن في برا، بلبوله ها هي، ها شفتوا. يلا الله يحفظكم، الله يخلف ليك والخير عليكم. احنا رجعنا لكم اسماء غتصوب البلبوله بالحم الراس تاع العيد. ايوا حنا ديك النوبة درنا الكسكسو ديال القمح. ايوا دابا حنا غنديرو اسميتو، ها هما الخضرة فينا، ديك الاخرى الخضرة. سخرنا عند الجبار الله يحفظه، جاب ما شاء الله خضرة زوينة. المتتبعين راه كيبغيو يشوفوا. انا هذه هو كتعجبني هذه واقيلا اكثر من نص كيلو، ياك ولا نص كيلو. ايوا المهم ها مطيشه، ها البصله، هاد الحيمه ديال الراجل فاتحة ما كياكلش الراس، وهذا الراس تبارك الله ها هو مصوب مغسول ناضي. وهذه البلبوله فاتحة بلديه جايباها، شفتوا تبارك الله كي دايرة. هنا غادي تنصب الراجل فاتحة، وهنا غدير البرمة. الراس غديريه في الكوكوط شوية ياك فاتحة. إيه، تقلب البرمة. ايوا هادشي اللي كاين. ودابا الطريقة ديال الاسماء كتغسل البلبوله صافي، ها هي غادا تغسلها. شفتوا راه البلبوله ديال العروبية. هاي خلطة الغداء والفلفل. بلاتي بلاتي عزم. بلاتي ها بلاتي. هادشي كله خصو يحيد. النشا. انا ديما كلينا البلبوله. انا كليتو. فهمت؟ شو ما هذيك. درتيها مع القديد. زوينة البلبوله. ايوا شفتوا دابا انا خليت لكم باش تشوفوا. راه كتبتي. صبري بلاتي. حطها فيها هي كت صافي تخدم. حدا المانطا فاتحة. حدا المانطا؟ اه. صافي دابا هي غادي تخليه تستقطر. دابا يتغسل هو الاول تستقطر. عاد دوز الغدا دابا وجدت. الجبار جابها فلفله وحده. جاب فلفله وحده. الله يعاونك. سيري بصحتك. ها هو الراس. دابا هنا غادا ديرو عاد تحولو للكوكوط. ما كون درتيه في الكوكوط احسن. بغينا المذاق حنايا. وديريه ونقصي منه تما. صبري خليك. ايوا سيري مع هذيك الصغيرة. هي غادا تقطع البصله، غتقطعها ونرجع معاكم. تقطعي واحد مطيشه عاد نرجع معاهم ملي تكملي كلشي، ما يجيش الفيديو طويل. صافي هي غدير مطيشه ونرجع معاكم. صافي هي راه دارت الزيت العادية، دارت شوية زيت العود. بزار، صافي دير خرقوم، سكنجبير، هاك الكوكوط ديال راجل اسماء الله يرحمه، فاتح. راجل فاتح. ايوا غدير الخرقوم. والملحه. الملحة راه كل واحد يصافي. تعرفوا اسماء راه كلشي هكا كيتقلق لا على خاطر بنادم نقليه اللي ما يسكت. السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شكرا على التعاليق ديالكم الزوينه، خصوصا في les tasses. صيفط لها البارح واحد les tasses واعرين في الانستغرام، قلت لها هادو اللي تشري ليا، قال لك اللي طلبها يطلبها كبيره. راه تضل هي تدور في الانستغرام، فين ما ندور تبان لي دايرة j'aime، فين ما ندور تبان لي دايرة j'aime. ها هي البلبوله تبارك الله، ها هي شربت، شفتو؟ مازال غتشرب. مازال دابا غادي تسرحها هنا، دابا تخليها تنشف مزيان. حلوها. محلولة محلوله، هادي راه في الولفه، حيت العروبية تما كيجيبوا اللبن ويجيبوا. هي دابا غادي تحول الزيت ديالو في الكوكوط ونرجع معاها. فهي حيدت الراس، غتسد عليه هنا باش يطيب، وهنا غادا دير هي غتسبق اللفت هو الاول باش تطلع دابا لا. الصوص. خايزو ما كنديروش دابا. هي راه عندها خيزو حتى الثانيه. ضمان ما انا كيطيبش. انا كنت كندير انا وليت ندير بحالها، وانا كنت كندير خيزو واللفت وكلشي. لا، دغيا كيطيب. صافي دابا هي دارت انا هذا. غندير دابا الصفيره الاولى. صافي غدير التصويره الاولى. ايوا صافي راه دارت الراس هنا، غادي تشعل عليه داك الفرن اللي دهيه يطيب. وقرعات هادو بلاتي، من بعد هذا غتزيد ليهم المرقه، تسد عليهم، والربيع غادي تربطو. هادشي شتي شربات. صافي غادي ديرها وتشعل تطلع فيها التفويره. شحال غتخليها؟ انت ما كتحسبيش. كتحسبش انا. المهم واحد ثلث ساعة ولا نص ساعه، البلبوله كتبغي تفور مزيان. شفتو كي كدير؟ انا ما كنحسبش. ما ها ملي كتحسبش. كتقصح صافي راه. صافي دابا غادي ديرها دابا بسم الله. عاد غدير خيزو وغادا تشد المرقه تزيدها هنا وصافي. هادشي راكم عارفين. ما شوفوا تبارك الله، شفتوا؟ كثروش ليه الماء بزاف، بحال السميده. دابا هذا كيلو، بسم الله. هي دارت كاس حيت هي دغيا كتعجن، هادي راه واعرة. دابا كيلو دارت كاس، هي غتشوف. نشوف. كيلو. صافي كاس بركة. جوج كيسان درت. اه، 2 كيلو. خليها شوية تشرب ياك؟ اه، شرب هذا رجع. أنا عادة. ندير دابا. دابا غادي تدير خيزو وترد هذاك القرعة دير خيزو. غنزيد الماء ونصحح الذوق العطري، نزيد شويه. صافي. صافي وندير كلشي في الخطر، صافي. يسيبرد. خليه تيبرد. صافي هي غتزيد الماء باش تقاد، باش تزيد المرقه اللي هي في القرعه. صافي كتجي الطريقة ساهله وزوينه. كلشي كيطيب في خطر. شي كيطيب في خطره، حتى في التسقيه كتجيك مزيانه. والراس راه كيتسمى في الكوكوط الصراحه. سبحان الله. صافي ها هي. كنجبير. الملحة تنذوق. نحط الطبق. ايوا صافي هذا مكان. ايوا صافي غادا تخلط. هكا يغلى مزيان. ديري خيزو. غندير دابا. خيزو دابا. ديري ربيع. الربيع. صافي ها شفتوا. صافي صافي. هي كتهز في المرقه من هنا وغتزيدها تما باش طيب القرعة. القرعة واحد نص ساعة صافي هي طابت كوكوط. باش ديري التصويره الثانية ياك. خايفي على ديك اللي محوسين. هادشي اللي كاين. ها هي تبارك الله، شفتو واخا سخون سخون ماشي مشكل. صافي غدير لها شتي ريحه البلبوله ديال العروبية كي كتكون. صافي دابا غادي الثانية. شوفوا تبارك الله، شتي ملي تشوفوا ملي تقلب الكسكاس وتشوفوا هاد الشق كثرة. دابا راه كيبغيو هاد البلبوله. علاش بغيت نصورها؟ كاين اللي ما كيعرفش البلبوله، كنعرفهم انا كبار وقالك ما كتصدقش ليهم، ولكن غير الا تبعتو ان شاء الله غتصدق لكم. صافي راه كلشي طاب، القرعة طابت، غدا الحسين طاب. صافي بقات دابا عاد التفويره الاخرى غادا تحلى دابا تبرد باش تصاوبها ودير لها ديك العملية ديال بحال الكسكسو، زيت ومليحه وزيره، وهي راه كدير حتى سميتو تسكن جبير. بسم الله. ها هي دارت كاس وغتزيد كاس اخر، كيلو تاع البلبوله. شفتو؟ هانتوما شوفوا. هانتوما شوفوا. صافي وتخليها تبرد. صافي ها شفتو؟ صافي دابا تخليها تتبرد ونرجعو معاكم ان شاء الله. تتغطيها ولا طابت تسمى لا طابت تطفيها. نطفي عليها باش ما يضيعش لك البلول. صافي طفي عليها حيت امي وفاتحه غايبين الحمام ماشي تيجيو اسمو ولا ما غاديش تعرفيهم ابدا. صافي شوفوا ما كيطبق. ذوق ليها الرواق. بسم الله. صافي هيدي التفويره الاخرى دابا غادا تسكن ان شاء الله. جاو من الحمام قالت لقاو الحمام. هادشي اللي مزيان. انا راسي كان يستر محابسه الكاميرا ملي جيت هنا ملي قلتي لي تحولي والله باقا ما كنتي حابساها. وليت كنحسب نحبسها هنا باش ما نشدش الرجلين وما نشدش مزيان الكوكوطه. ايوا صافي يلا. حطي لي هادوك خدي ها هي. ها نتوما النقعه ديال الراس هي هاد المريقه ديالو. حيدي دوك عظومه باش ما يبرزطوش. ها هي الراس ان شاء الله. هكا صافي. القليلة اللي بقات زادتها هنايا في البرمة. دابا كدير معاها، شفتوا؟ ها هو الكسكسو بالبوله، باللحم الراس والخضره. الحمد لله. جايبه عبد الجبار الراس فاتحة والبلبوله، كاين البلبوله واعر. ديرها. وين الله يخلف عليك انتيا والحسين، الله يخلف عليكم. ايوا واللبن، هزي اللبن. الله يحفظك. ها هو. ها اللبن، عطيتي اللبن. شرب اللبن. شنو كتصوري دابا؟ مشيت فيه. دير ليه تركيب الصوت، ماشي مشكل. انا شربت صافي. امي شربت. شربتي امي؟ قالت لي بغات تشربوا. الله خليها مزيان. المناضه؟ عندك الصح، حتى انا المناضه. خليني. لا لا لا. بسم الله بسم الله. المناضه جيبوه.